يهوذا. وبي نور دائما، كل مناسبة، كل عيد، لازم مشاهير العراق number 1. عيوني. والله. الله يحفظك بتار. شلون هالاطلالة اليوم؟ تفضلين. والله مشتاقة للمتابعين يعني. يلا بعد هاي العودة غير. والله ايه، عبالك اهلي. من نام طلعتي صح؟ ان شاء الله ما تشوفي بس كل شيء حلو في حياتك. نصيب كل شيء بالحياة. طبعا. الله يقدم لنا ان شاء الله. كل عام وانتم بألف خير. بألف خير. وانا ادري بك انت قوية وسباعيه وراح تكونين اقوى بعد. لا شوف، هي مو سهلة، احنا نحكي الصدق لو نمثل انه اقوياء. قرار مثل هذا ابدا مو سهل. زين. يعني كل مرأة تحتاج وقت حتى تقدر تتخطى او تتأقلم مع الوضع الجديد، اما لا طلعي وانت قوية وهذا كله كذا تمثيل. هي عشرة وزاد وملح، بنحتاج وقت شوية، والله يقدم لك الخير إلي وإلك. الله يوفقك ويوفقك ان شاء الله. آمين، اللهم ما آمين. تشوفين بس كل شيء حلو في حياتك وتكونين شهد الشمري اللي الناس يعني حابتها، يعني الناس والله انا ما اريد اقول لك شنو المسجات وايد اللي وصلتني. سألوا مو؟ وايد سالوا إيه. يمتى ترجع خلاص. يعني هذا انا اتوقع رزق، مو اي احد يحصل على هذا الرزق. انت تستاهلين شهوده الامانة والله. انا ممنونه والله، محبة الناس كبيرة كلش تعني. ممنونه. اللي معاشرك واللي قريب من عندك يعرف انت شنو، طيبة قلب، صاحبه مواقف، وكريمه الى ابعد حدود، تستاهلين. الى ما لا نهاية. يلا. فدوى لعينك. شكرا. bye. البنية حلوة، البنية، البنية كلها حنية وتعاكس فيا. هلا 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 هلا، الايد الايد شوكليتة والخد بسته وبكيته بيها شي.